الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من رأى في المنام أنه يدعو الله عز وجل ليلة القدر علامة على الخير الكثير القادم له في الحياة الذي لا ينقطع، والله أعلم. إذا رأى الإنسان أنه يدعو الله عز وجل ليلة القدر في المنام يؤول على التخلص من المعاصي، والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء ليلة القدر في المنام دليل أن الله عز وجل سوف يستجيب الدعاء لها، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة ليلة القدر في المنام يدل على الخير واتساع الرزق في حياتها الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يدعو الله عز وجل ليلة القدر في المنام وهو في عمله علامة على اتساع رزقه في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان أنه يدعو الله عز وجل يوم الجمعة في المنام يؤول على الخير والسعادة القادمة له، والله أعلم. إذا رأى الحالم الدعاء يوم الجمعة يؤول على تحقيق الأهداف في الحياة. إذا رأت الفتاة العزباء الدعاء يوم الجمعة يؤول على تحقيق الأمنيات، والله أعلم. إذا رأى الإنسان في المنام أنه يدعو الله عز وجل الوالدين في المنام علامة أنه إنسان يبر والديه كثيرا، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الدعاء للوالدين في المنام دليل أن الله عز وجل سوف يستجيب الدعاء لها، والله أعلم. الدعاء لله عز وجل والبكاء لله عز وجل في المنام علامة على التخلص من الهم والأحزان في الحياة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الدعاء مع البكاء في المنام يدل على تحقيق الأمنيات والأحلام في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم.